انقلع. جينا بدنا نشوف البسكليت شنو صار بيه. هذا محل المصلح وصلناه. وين المصلح شلون قاعد؟ هذا بسكليتنا. السلام عليكم. مرحبا معلم. عليكم السلام. مرحبا معلم. معلم مو انت نفسه المصلح اللي جيت هذيك المرة جبت له بسكليتنا؟ معلم معلم هذا بسكليتي اللي يعني جبته؟ معلم يعني جبته مشان اصلحه، يعني ما جبته مشان اخربه. ها؟ شنو هذا؟ شنو هذا يعني؟ فرطنا البسكليت يا معلم. مو فرق ما معلم صار لك اسبوع كامل قام يعني صار عندي شغل وما جيت عليك. طيب ليش جيت مسوي بسكليتنا؟ شنو يعني؟ ليش خذيت مصاري مني؟ اجي اخبر الشرطة. انا خبر الشرطة عليك، مو انت تخبر الشرطة علي. انا جبت لك بسكليتي على اساس بيو شغله ما قامت تتصلح. الحظ هذا البسكليت. انت مصلح بسكليتات ولا مانك مصلح؟ مصلح بسكليتات. انت مصلح بسكليتات؟ ايه. ليه مانك مصلح لي بسكليتي؟ يا اخي واني قاعد واني اشوف ولا حد يجيني زبون. بسكليتي انا صالحه. معلم لا تصيح علي. ما بدي كل التصليح هذا معلم. لا. شو بدك تسوي؟ اخبر الشرطة. لك يعني خبر الشرطة. طول بالك. هين دعك علي. والروح. ما يصير الحكي هذا معلم. دعك علي. اعطيني مصاري. لا. اعطيني مصاري. تشوف معلم اعطيني مصاري وبدي اخذ بسكليتي زاد. يلا خذ البسكليت. معلم اعطيني مصاري. خذ بسكليتك خذ مصاري. يلا نمشي. انقلع. إذا ما اشتكي عليك على الشرطة. ايش بك؟ أنت بدك تضربني؟ بدك تضربني زاد؟ ايه. إذا ما اشتكي عليك للشرطة وخلى الشرطة يجون يسكروا لك محلك ويشمعوا لك إياه بالشمع الأحمر. روحك خذ كل مصاريك وروحك. انت ما بدي اشوف وجهك. ما بدك تشوف وجهي؟ ايه. طيب أني مو جبت لك البسكليت مشان تصلح لي إياه؟ احس. معلم انا جيت عليك انت قاعد قام تتفرج لي على التليفون وحاط لي اغاني مدري شنو. غصبا عنك تصلح لي بسكليتي. يلا واحد انا اشكي الشرطة. تشتكي للشرطة. اشتكي للشرطة صلح لي بسكليت. يا شو مسوي بسكليت؟ فرط لي قطع. معلم اعطيني مصاري. اعطيني ما عاد بدي. اعطيني مصاري. روح مصاري. ها انا طبعك انا اول شيء ممكن ما بدي اشوف وجهك. هاك انا اخذ هاي. خلاص هاي مصارية. تمام. لا اعطيني هذيك حق البسكليت اللي خربته. تمام. اعطيني اياها. اعطيني حق البسكليت اللي خربت لي اياه. ايوه انا خذيت مصاري وخذيت هاي حق البسكليت. هذا بسكليت خليه لك. انا رايح اشتري بسكليت لابني جديد. يلا خلي محلك لك. وانا بكره بدي اشتكي عليك وخلي الشرطه تجي يسكروا لك محلك. انت مانك مصلح. ليه ما انت مانك مصلح بسكليتات؟ لا شوف العدة وين. هاي ايه انت فاتح المحل هذا مو محل مصلحيه. لا مصلح. ما عندك حكي هذا. ما عندك محل مصلح على اساس ما بي الحكي هذا. يلا يلا انت انقلع. يلا ما بدي اشوف وجهك. وانه ما حتى اذا حدا بده يجي يصلح عندك ما راح اخلي حدا يجي يصلح عندك. يلا روح يلا انت ما بدي اشوف. والزباين أصدقائنا إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل
عليه زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد، وانتظرونا قناتنا الجديدة على التيك توك.